28 اكتوبر 2022. Voilà، لهنا رانا مقابلين l'ex CEM المأمون، متوسطة المأمون. يعني هذا donc كاين الرصيف تاعو كما راكم تشوفوا فارغ من البيكاسو لهيه حتى الخزنة هذه وشوية الفوق، voilà، ومن بعد يبدا يضيق، donc يولي شوية ضيق. نحكيو على la partie هذه اللي عريضه، هذه وين كان الرصيف وعريض لهنا، هذه نقدروا نديروا فيها عملية تشجير تاني كيما درنا مقابل بيكاسو، يعني نكملوا la ligne هذيك ترجع. كاين les commerçants هذوك اللي ورا البيكاسو، ولا كان حبوا يديروا قدام الحوان تاعهم يديروا. حنا البلاصة هذيك ما نقيسوهاش puisque pour ne pas les gêner. شو نبداو منين؟ السور تاع مأمون، يعني من ال côté هذا من à peu près لهنا، من البلاصة هذه، ونجيو هكا هكا حتى له، voilà، حتى لهنا. Voilà، donc اللي راهو intéressé بالعمليه، حنا نزيدو bien sûr نقترحوا هذه على المندوبيه لهنا تاع البلديه. كي يكون مبدئيا كاين le OK، voilà، نبداو عملية واحدة اخرى باش نكملوا، باش هكا الارصفه تاعنا يكونوا مشجرين، والصيف راح يكون احسن، يعني كي يكون فيه شوية ظل، وحتى درجه الحرارة راهي تنقص شوية كي تكون تحت الشجره. Voilà، واللي حب يساهم في هذا، نسميه مشروع صغير، في هذا المشروع ما عليه الا يتصل بالصفحه ونلقاو الحل كيفاش نديرو مع بعضنا. Voilà. Constantine Maville, page sur Facebook, Constantine Maville, chaîne sur YouTube.